فاعبدوا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. ربما يكتم أنك عندما تجالس عالما تجد فيه النصر والعصر واللين والتمسك بكل أحكام الدين، وعندما تحدثه يذكر لك من الآيات والأحاديث وأحكام الشريعة لتقول في نفسك: هذا ولي الله يخاف الله ويخشاه. تصافي عبوديتك متضرعا لعلمه وكلامه، تفتح له قلبك وتعطيه من وقتك لينقل عليك من حلاوة الإسلام ولطيف نطقه، ثم يتلف أن تغفر له وصل قولك وطلبه مخالفا لأمره وحياته مع أهله أو جيرانه أسرع حالا وأبدى مخطوطا وأكبر رجلا. قال سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه: أخوف ما أخاف على هذه الأمة من المنافقين لي. قالوا: كيف يكون منافقا علينا؟ قال: يكون علينا لسان له نفسه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الإيمان بالتحليل ولا بالتحليل، ولكن الإيمان ما وقر في القلب وصدق العمل. يقول: الدنيا فانية، متاع الله لا تبقى ولا تدوم، وتراه ذلك في أمواله وشهواته وكنوزه وطمعه، وحاله يقول: إنما الدنيا طعام وشراب ومنام، فإذا مات هذا فعلى الدنيا السلام، وفي الملذات الطعم. فما أبغى الخطر من كلمة تبدي ظاهرة ويخالف أحكامه باطنة، يخشى من الناس أن يعلموا حقيقته ونفاقه، ولا يخشى الله الذي يعلم السر وأخفى. تجده في المحراب خاشعا متذللا، وفي قراءة القرآن تدمع عينه ويخشع قلبه، وتجده للحج وزيارة الرسول أسرع، ولكنه للإنفاق في سبيل الخير أمنع، وعن حقوق العباد أفجع، ولأخذ أموال الغير من شبهات أو ربا أو ميراث أخدع، ولا يقنع فأي إيمان هذا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يكون الرجل مؤمنا حتى يكون قلبه مع لسانه ولسانه مع قلبه، فلا علمه ماذا عمل به. قال علي رضي الله عنه: يحدث العلم بالعمل، فإن استجاب وإلا طار وارتحل. يا أيها الرجل المعلم غيره، يا أيها الرجل المعلم غيره، هلا لنفسك كان التعليم. ابدأ بنفسك